السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في افضل الاحوال يا رب امين. اليوم عملت ميريندا في البحر وقلت نشارك معكم الطبيله ديالي وتشوفوا انا شنو وجدت. كما كتشوفوا عندي هنايا الطرطه اللي هي شاركت في التصوير ديالها معكم. عندي هنايا تا بونبونيس و لا جوج كيلات عملت مدورين وديك اللي كيكونوا في سيليكونه ديال على شكل لاكلاص، والكيكه ديال اللتشين الرغيفات معسلين وبيني ماشي انا عملته اختي غير عمرت به الطبيله ديالي حتى هو باش تجيني عامره وما تبقاش خاويه. صافي كما كتشوفوا معايا هذه هي الطبيله ديالي، ودابا غادي ندوز معكم طريقه تحضير الطرطه هذه اللي كتشوفوا معايا. سهله ماشي شي حاجه صعيبه، خصو الواحد غير يزعم وصافي. نبدا معكم مقادير، وهادو هما المكونات اللي غادي نحتاج انا في هاد الطارطه ديالي. عندي هنايا 4 د الجنوازات. الجنواز صراحه ما شاركتش معكم، اي واحد غادي يكون كيعرف يعمل الجنواز. اذا بغيتوني نشارك معكم ان شاء الله ديك الساعه نشارك معكم فيديو اخر. عندي هنايا هولالا، من بعد ما عملتها دبرت وطربتها تا طلعت على هذا الشكل هذا. وعندي واحد لاطه د الخوخ قطعت النص ديالها الكبير اللي غادي نعمرو في وسط الطارطه ديالي، والنص اخر غادي نزينها به في الاخير. وعندي هنايا اللوز مقلي ومهرمش، وعندي واحد شويه ديال بخاليني. كان عندي بغيت نضيفو حتى هو يعطي لي مذاق في وسط الحشوه ديالي مبدل شويه. صافي وكما كتشوفوا هنايا عندي الشوكولات على حسب نتوما اللي كيعجبكم. انا عندي هنايا اوريو، ميلكا، واحد نوتيلا ستيتوا، اوريو بيات. المهم الشوكولات اللي متوفر عندكم واللي بغيتو نتوما ذوقوها به في الاخر ذوقوها. صافي اول حاجه كنبدا بها كتكون عندي هاد كريتنا ولا الطبسيل اللي غادي تقدموها فيه. عملت فيه فتيوته الكريمه باش كنزل الجينواز الاوليه باش كتلصق ما كتبقاش تتحرك. صافي وجبت هاد القطعه ولا كل واحد شنو كيسميها، كاين اللي كيمونطي بها الطارطه وكاين اللي كيدخلها الفران. انا استعملتها هي في المونطي ديالها وصافي. صافي دابا غادي نبقى نسقي ديك الجينوازه ديالي، وغادي نبقى نعمل بين طبقه وطبقه كريمه هولالا هذه اللي انا طربت معكم، وغادي نزيد عليها ديك اللوز وطريفه د الخوخ. وبالنسبه للسيرو اللي سقيت به الطارطه ديالي، طيبت نص الليمونه مع نص كاس د السكر، عملتهم يغليو مع نص كاس د الماء مزيان، وخليتهم حتى بردوا وصفيتهم ليمون به. بقيت نسقي الجينواز ديالي باش كتجي هشيشه وما كتجيش قاصحه. كما شفتوا معايا ملي كملت هولالا فوق منها كامله عملت لها اللوز، ودابا غادي نزيد ديك الطريفه د الخوخ عشوائيا هيدا فيها كامله تنشوفها يعني بلايص كاملين واصلهم ديك الطريفه د الخوخ. غادي نزيد دابا فوق منهم جينوازه اخرى، وغادي نعمل نفس الطريقه، غادي نتابع غادي نعمل هولالا وديك اللوز. المهم الطبقه مع الطبقات ديال الطرطه اللي داخل يعني اللي قبل الاخيره ديت شطيتو د هولالا وعملت زدت عليه ديك اللوز بخاليني وخلطتهم مع بعضياتهم، وزدت عليه حتى ديك اللوز اللي كان عندي مقلي. بغيت واحد الطبقه تكون ها هي هذه اللي غادي تشوفوا معايا تكون فيها اللوز زايد باش كتعطي واحد المذاق مختلف على طبقات اخرين. وغادي نضيف عليه حتى ديك اللوز اللي عندي مقلي ومهرمش كما كتشوفوا معايا باش تجيني هاد الطبقه هذه كما قلت لكم زايده النوع على طبقات اخرين. صافي من بعد ما خلطت مزيان كما شفتوا معايا غادي نزيدها فوق الجنواز من بعد ما سقيتها. ودابا غادي نحاول نوصلها حتى الجنابات باش تجيني متساويه الطبقه كامله بحال بحال. ما بغيتش الطريف يجيني عالي وطريف حاني، كامله بغيتها تجيني قد قد على هذا الشكل اللي كتشوفوا. تبعوا نفس الخطوات. وحتى هي غادي نعمل فيها ديك طريفات الخوخ في الطبقات كاملين ديك اللي قطعتهم مستطوين. غادي نعملهم في جميع الطبقات من غير الطبقه الفوقانيه مره خليت لها الطريفات صحيحين. صافي غادي نكمل لها الشكل هذا. غادي نعمل الجينوازه الثالثه وغادي نسقيها حتى هي ونعمل فوق منها كريمه، ونزيد الجينوازه اخرى تنسالي عدد الجينوازات اللي عندي. يعني العلو نتوما اللي كتحكموا فيه شحال بغيتوها تجي عاليه حانيه، يعني كيبقى له شوا ديالكم نتوما وشني باغيين.
صافي ملي انتهيت من عدد الجنوازات ديالي اللي كنت انا عامله، حاولت ما امكن الوجه يكون متساوي، وغنحطها في النبيره تبرد على الاقل واحد الساعه د المكانه، عاد نقوم بانتهاء التزيين ديالها. من بعد ما بردت لي كما شفتوا حيدت لديك الاطار اللي كنت كنمونطيها به. ودابا غادي نحاول ندوز لا نلصق في الجوانب هلاله عليها كامله. هانتوما كتشوفوا كتبان لكم ديك الطبقه اللي عندي فيها اللوز زايد وبخليني ماشي بيضه قهويه، حيت النواه عندي زايد فيها. صافي دابا غادي نقوم بالتلبيس ديالها من الجوانب كامله مزيان ونمونطيها مزيان، وغادي ندوب الشوكولات كحل على حسب النوعيه اللي بغيتو نتوما واللي كانت عندكم متوفره. وغنحاول نعمل الدميعات باش يعطيني واحد المنظر، واحد الاضافه للطورطه ديالي. وهذه هي الطويله ديالي من بعد ما انتهيت من تزيين الطرطه ديالي. حطيتها في النبيره تبرد لمده ساعه تقريبا، على بد ما لقمت وجدت الكويسات الطبيصلات اللي غادي نحتاجو. وعوضت حتى ديك الكيكايه اخرى، عملت فوق منها غير فتيوته السكر كلاصي وشويه ديال اللوز ايفيلي، حمرته وزينته فوق منها. وكما قلت لكم في الاول د الفيديو، انا سبق لي شاركت معكم ديك بونبونيس.
هذا علاش مبغيتش نزيد نطول عليكم في الفيديو اليوم. كما كتشوفوا ديك الشوكولات فوق منها كيعطي واحد المنظر مزيون بزاف، وحتى في المذاق صراحه. آه، يا ربي تانتوما تعجبكم الشكل ديالها، وكيبقى كل وحده في الدار ديالها تفنن في كما كنقول لكم دائما، تفنن في الطبيصل ديالها كما بغات هي. يعني كيبقى الشكل اذواق، كل واحد ممكن انه يعمل اللي بغا. انا بغيت نشارك معكم هاد العشيه وتشوفوا منظر مزيون صراحه الله في البحر. العشيه مزيونه دازت، وتنتوما ان شاء الله تخرجوا مع احبابكم تفوجوا بحال هيدا يا ربي، علاش لا. ودابا غادي نقطع معكم باش تشوفوا حتى من الداخل كيفاش جاتني. وكما شفتوا معايا يعني ماشي صعيبه، سهله بزاف. الواحد ماشي ضروري باش يفرح وليداتو حتى انه يكلف على راسو بزاف، او لا ضروري يشريها من بنادريه. بالعكس ممكن انه بحاجه بساطين في دارو يفرح وليداتو ويعمل عشيه مزيونه. ماشي ضروري الواحد حتى يخسر بزاف، عاد انه ممكن يعمل شي حاجه. كما شفتوا كان هذا هو الشكل ديالها الداخلي. صراحه جات هشيشه بزاف ومزيونه، كاع زعما اللي كلاوها شكروها وعجباتهم، لا من العيال التطوين ولا من الناس الكبارين. وكان هذا هو الشكل ديالها حتى من الداخل. دابا نقطع معكم معلقه باش تشوفوا كيفاش يعني جات هشيشه. هانتوما كتشوفوا كتقطع بوحديتها. يا ربي هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع شيوه جديده. انا اي حاجه كنعملها وكتعجبني وكتصدق لي كنبغي نشاركها معكم، باش نتوما اللي باقي شي حاجه ما كيعرفلاش اولا ما كيزعمش عليها يعملها كتجيه صعيبه، هذه فرصه انه يعرف حاجه بسيطه ممكن انه يعمل بها بزاف. دابا بحال هاد البونبونيس انا غير ديك الدوره اللي قطعت ديال الجينوز منها نيت زدت لفتي وتا الجبينه مع شويه د اللوز وخلطتهم وخرجت منهم بونبونيس وديك شكيل ديال لاكلاص. يعني بحاجه بسيطه ممكن انك تعمل بزاف د الحوايج وكتعطي واحد المنظر مزيون في الطبيله ديالك. شكرا بزاف كما كنقول لكم دائما الناس اللي كيدعموني وكيخليوا لي لايك وكومونتير وكيبارطاجيو مع صحابهم. ان شاء الله دائما بقى على حسن الظن ديالكم. واللي باقي جديد في القناه ديالي ما ينساش يضغط على زر الاشتراك ويعمل الجرس باش يوصلوا الجديد ديالي ان شاء الله.